نقولوا الخريف نقولوا التفاح، وانا اليوم جبت لكم هاد les verrines الاقتصاديين اللي ننصحكم تحتفظوا بالوصفة عندكم. La crème pâtissière نسحقوا زوج صفار بيض اللي نزيدوا لهم كمية من السكر والنشاء، شوية حليب، وبقية الكمية نديروها تسخن. كي تسخن نعاودو نخلطوها معاهم، نصفيو الخليط ونرجعوه فوق النار حتى يعقد لنا. نزيدو له مغرفه زبدة و la vanille ونديروه في اناء اللي يكون واسع ونغطيوه au contact باش يبرد لنا تمتم وما تشكلش une croûte. ونروحوا للطبقة تاع التفاح اللي نقشروه ونقطعوه، نزيدو له نص كاس ماء ونديروه فوق النار حتى يطيب لنا. نزيدو له زوج مغارف سكر، شوية قرفه ومغرفه زبدة ونرجعوه يتكرمل فوق النار. وللتزيين طلعت la chantilly مع الياغورت وشوية ما حتى ولاو حاكمين روحهم. ما بقى علينا غير نجيبو les verrines تاعنا ونعمروهم. كطبقه اولى درت la crème pâtissière اللي كنت خلطتها قبل ما نستعملها. الطبقة الثانية درت crumble، تلقاو الوصفة مكتوبة في الاسفل، التفاح، وفي الاخير هذه كريمة تاع الشونتيي مع الياغورت. نخبطوا les verrines تاعنا.